انا توحشتكم بزاف بزاف، ووليت ça y est هذاك وليت غير نفطر نتقلق غير وين يكون عندي les appels ونحكي معاكم، والله ça y est ولات عندي عادة دروك. والله والفتينا. ربي يخليكم، ربي يخليكم ليا. يلا. الله يسلمك. ام عبد المجيد. نعم. عندنا الفقرات اللي بقاو لنا هي لغزك يا فنان، تابع شبكتنا، ال quiz، يا دراوين و l'objet. واش تختاري حبيبتي؟ L'objet هذه وشني؟ ثقافة عامة ولا وش؟ لا، l'objet كاينه حاجة في البلاطو وما وراوها ليش بعاني، زعما ما وراوها ليش باش ما نوري لكمش. منال قولي لي ورا l'objet. الو الو، ما حبيتش تقول لي. والله شوفي، كاين un objet اللي ماشي موالف تشوفيه في البلاطو، حاجة محطوطة هكا في البلاطو. الا راكي تشوفيه اختاري l'objet، الا ما كيش تشوفيه اختاري سؤال اخر. ولا كي تتبعي بزاف شبكتنا الشروق، اللي كي تفرجي بزاف المسلسلات وكي تشوفي كاع واش راه يصرى في la télévision في الشروق، يلا اختاري تبع شبكتنا. شوية شوية مسلسلات مانيش متبعة مليح. الى شوية شوية، خليك من هاد la question، روحي لحاجة واحدة اخرى. ما عرفتش شنو. عندنا ال quiz، نبينوا لك صوره بالك تعقلي على فنان ولا فنانة. ديري لي مالي صوره هذه ونشوفوا، وان شاء الله نجيبها ان شاء الله. يلا نختاروا ال quiz. ديري صوره اي هذه. يلا jingle. وديما رابحين كل المشاركين. لمن هذه الصورة؟ يلا شكون هذا اللي راه مور هاد la photo؟ هذا الفنان رابح درياسة الله يرحمه. إيه الله يرحمه. مبروك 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 حبيبتي. الله يسلمك الله يسلمك. اليوم نهار مربوح، فنان الله يرحمه. ربحتي معنا Miss Claire، ربحتي معنا les produits Miss Claire، وكثرينا وبعثينا des selfies باش تدي الجوائز الاسبوعية اللي هي اكبر. ان شاء الله تكوني من الفايزين. يلا غادي نذكركم.